مندي دجاج بأسهل وأبسط طريقة. الطعم يخبل رهيب ومبين من الشكل وحده هو يسولفلكم عن اللذاذة. طبعا دجاجة ذايبة ودموع بالحلق والتمن نثر يخبل. طبعا بهارات اللي ضفتها للدجاج والبهارات اللي ضفتها للتمن راح اكتبها لكم بال caption اسفل الفيديو. طبعا تقدرون تتبلون دجاجة ليلة كاملة. هنا أنا عندي جدر خليت فيه ملعقتين سمن وبعدين ضفت البصل، وراح اضيف البهارات الصحيحة والبهارات العادية. بعدها ضفت التمن، أنا التمن بس غاسلته بدون تنقيع. بعدها ضفت المي والملح والفلفل الحار وخليت الدجاجة، وبعدين راح أغلفها بورق الزبد ورق القصدير وأدخلها للفرن لمدة ساعتين من جوا، وبعدين أحمرها من فوق. وآخر خطوة أكيد التبخير بالفحم. بشوفوا لي تمن ما شاء الله شلون شكله يفتح النفس، نثري والحباية بحبايتها. لازم تجربون طريقتي بالمندي، وألف عافية.